ومن الحب ما داعش أو العشق الممنوع فرع داعش هكذا يعلق المغاردون على أغرب قصة حب بين أبو قتادة داعشي وإيرين الأسيرة الإيزيدية التي استطاحت أن تحوله من وحش داعشي العاشق ينبض إنسانية ورحمة مطلوب رأسه لدى داعش فأطلق عليهمان مغاردون لقب روميو وجولياد داعش أبو قتادة مسؤول بيع السبايا في داعش أن يغرم بإيرين الأسيرة ويهرب معها من إرهاب البغدادي ومن الحب ما داعش تلك القصة الداعشية الاستثنائية تكاد تختفي وسط تغريدات السفك والدماء التي أطلقها الدواعش اليوم بعد أن أعلنت جماعة أنصار بيت المقدس الإرهابية في سيناء مبايع الداعش معلقين يا أهل مصر لا سلمية بعد اليوم اليوم نسفك الدماء من شهتهم تداول المغاردون المصريون أنباء سقوط عناصر التنظيم الإرهابي واحدا تلو الآخر على يد رجال الجيش المصري المستهدفين وإلى تويتر السعودية وعلى الرغم من مضي أسابيع على مباراة نهاء دور أبطال آسيا التي خضها الهلال السعودي أمام سيدني الأسترالي إلا أن الجدل عبر الهاشتاغات لم يهدأ من حينها وذلك بسبب الخسارة التي لحقت بالفريق والاشتباه بعدم نزاهة الحكم وهو ما تأكد اليوم بعد تصريحات صادمة لحكم المباراة الشهير نيشي مورا بأنه بالفعل تجاهل ثلاث ركلات جزاء لصالح الفريق السعودي الأمر الذي أثار جنون وغضب المغاردين وتم على إثره إيقاف الحكم الياباني لمدة تزيده على ستة أشهر لينجط من جديد هاشتاغ هل دعيت على نيشي مورا اليوم؟ وفي السعودية أيضا وقانون إدراج الثرثرة مع زملاء العمل ضمن قائمة الفساد الإداري يحدث ثرثرة وجدلا كبيرين عبر تويتر في الساعات الماضية ففي الوقت الذي اعترض فيه البعض لاعتبار الثرثرة عادة يصعب على الكثيرين التخلي عنها لسيما النساء وجد آخرون أنه من غير المنصف أن يتم ضم الثرثارين إلى قائمة المرتشين والمزورين وجد آخرون أن القرار يصب في مصلحة الموظفين أنفسهم نزاهة ثرثرة الموظفين فساد الثرثرة لا يشعر به الثرثار وإنما يشعر به الآخرين وبل وتقع على رؤوسهم هناك من يثرثر فقط ليثبت أنه موجود وأخيرا وأطرف التعليقات والذكريات عبر أشتاق جديد بعنوان اعتقاد طفولي بريء اعتقاد طفولي بريء أن القمر قاعد يلحق سيارتنا كنت أحسب أنه الآلي داخل الصرافة آدمي اعتقاد طفولي بريء أمي عندها عصفورة تعلمها كل شي خصني كنت أحس أني دي حبوب مهدئة كنت أحسب أنه آخر ورقة في التقويم الهجري أياني يوم القيامة اعتقاد طفولي بريء إذا بلعت نواة التمرة بتمبت نخلي ببطني اعتقاد طفولي بريء أن اللي يحولي كلهم بشر